Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت دق ما طافيو ان شاء الله هاي مدهقه الساقيه اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. الوغ اليوم ماشي الحلو اللي جبت لكم كم روسيت، جبت لكم واحد الخبز راني حابه تكملوا به رمضان. يجي يشهي، هو يعني سامبا اللي يواسوه في الترك. بصح شوفوا درتو بهاد لا مانيير تاع لي بوتي بان كي نقول لكم جا وقيلا سي لان دي ميور بان اللي دقتو في هذا رمضان. فريمون حبيتو، عاودتو 3 فوا. باش نقول لكم تالمون بنين بنين بنين. Alors on va passer à la préparation, il est très simple. يعني ما عليكم غير vous respectez برك لو بيتريساج، لازم تعجنوه مليح. نسحقوا 180 مليلتر نتاع الحليب، 180 مليلتر نتاع الحليب. نسحقوا 640 غرام تاع الفارينه. هنا نبداو نديرو 180 مليلتر نتاع الحليب يكون دافي مع 180 مليلتر نتاع الماء يكونوا دافيين. نزيدو 25 غرام تاع لا لوفور الخميره اللي تكون هكذا عجينه، سينو ديرو ليكيفالون تاع 10 غرامات اخي، 9 ل 10 غرامات نتاع اللي تكون ناشفه، اللي تكون اون بودر. 9 à 10 غرام دو لوفور اون بودر، سينو هادي واسيو 25 غرام. فوالا نخلوها كما موالفين افيك اون كويير ا سوب نتاع السكر. نخلطوه تري بيان ونخليوه يريح. دونك اون فوا كو لا لوفور تاعنا الا رياجي مع السكر والحليب والماء، هنا نبداو نزيدو لي زوتر انغريديون. هنا نسحقو 90 مليلتر نتاع الزيت، 90 مليلتر تاع الزيت. كيلت بهاد الكيله صافي نص كيله نتاع الزيت، كيله تاع الحليب، كيله تاع الماء، ونص كيله نتاع الزيت. نزيدو ان جون دوف، ما نديروش لو بلان فيه. فوالا ومن بعد نبداو نزيدو لا فارين ديالنا والملح، 640 غرام تاع الفارينه، ونزيدو 640 غرام تاع الفارينه، ونزيدو 12 غرام تاع الملح. هنا جو في utiliser ان برودوي اليوم اللي هو اسمه لا ميلاس دو غرونادين، دبس الرمان. واللي ما عندهاش دبس الرمان دوك نقول لكم كيفاش تقدروا فو رومبلاسي هاد لا ميلاس تاع لا غروناد، باردون ماشي غرونادين، لا ميلاس دو غروناد. هنا نزيدو نكملوا الفارينه في نصها، نواسيو الملح. دونك هادو بور لي نوفيل اللي ماشي معرفين يشوفوا لي فيديو تاعي كيفاش نعجن الخبز ولا لا بريوش. ما نزيدوش كلش، اون سي جامي. هنا واسيت غير خليت واحد 20 30 غرام، اون سي جامي لا فارين كيفاش لو تو دابسوربسيون تاعها. بون انا نعجن بالغوبو، مي نتوما تقدروا تعجنوا باليد. الوغ لا فاسيلمون سون اوكان سوسي. تبداو توجور ا بوتيت فيتاس باش ما تعيوش الغوبو تاعكم وتستحفظوا عليه. دونك بداو توجور ا بوتيت فيتاس. ومن بعد راكو تشوفوا هنا كي تتجمع كونت لو ريزو دو غلوتين سي فورمي، كي تجمع هذاك العجين مازالها شويه جاريه، نزيد لها نكملها. دونك انا توجور تجيني فيها 640 غرام. كي ديروا 180 تاع الماء، 180 تاع الحليب، 90 تاع الزيت، تاخذ لكم 640 غرام دو لا فارين تي 45. هنا نعجنوها غير تشد روحها العجينه تري بيان. نجيو نديرو لو بور غامولي، 25 غرام تاع زبده تكون هكذا طريه، وندخلوها زبده ولا مارغرين على حساب واش عندكم نتوما. وهنا اون فا اوغمونتي، نكملوا هاد الزبده، اون فا اوغمونتي لا فيتاس، نرجعوها فيتاس موين. نعجنوا هاد العجين مليح لمده او واحد 10 دقائق هكذا. نعجنوها بالعقل. ودوك توجور فو فيريفيي نتوما كيفاش يكون العجين. الا حكمناها وشفنا العلك تاعها خلاص تري بيان، يعني فريمون معلكه، نحبسو. دوك تشوفوا كيفاش نشوف انا هنايا. نحي ان بوتي مورسو. شوفوا العجينه ما تلصقش في يدي، بصح تقعد طريه ماشي يابسه. مازالها تلصق شويه.
نزيد نجبدها شويه دونك تشوف هكذا، نزيد نكملها غير ان تو بتي بو، ميم با دقيقه هنايا نكملوا لها، ومن بعد نغطيوها ونخليوها الدوبل دو فوليوم. انا نموت، شوفوا نلعب كون نصيب ما نحيش كامل العجينه من يدي، نموت على لي بات لوفي. راكم تشوفوا، شوفوا قبل ما نجبدو شدت روحها. هنا نزيد لها ميم با 1 مينوت، من بعد تشوفوا فريمون كيفاش تكون، نخلوها تخمر. هنا غلقتها، دوك نعاود نوري لكم كيفاش لحقت العجينه تاعي. هيك ما تقطعليش، اونيفا نخلوها تخمر دوبلا دو فوليوم. هنا ندوزو اون بريبار. ها هو دبس الرمان، واللي ما عندهاش دبس الرمان تحكموا اون كويير دو فينيغر بالزاميك السوب، مغرفه تاع الماكله تاع الفينيغر بالزاميك، ومغرفه تاع الماكله تاع السكر، وديروهم على النار. on les met sur le feu, on les réduit. Ça nous fait un sirop هكذا épais. Sinon la mélasse de grenade ou la mélasse de raisin دبس, c'est un sirop réduit de fruits réduits. ونزيدو نخلطوا له شويه ماء، on le dilue هكذا بالماء. وهنا نجو شوفوها كيفاش خمرت، الله يبارك. تشوفوا كاع الفيولي دوك هكذا يخرجوا الخبيزات تاعنا خفاف يشهوا. فريمون سي ان بان كو فوالا نقدروا ناكلوه بالسالي، نقدروا ناكلوه بالسكري. الوغ لا في الفطار بالقهوه تاع الصباح هذا ولا تاع العشيه ما عندي ما نقول لكم. هنا ندير دي بوتيت بول نتاع 70 غرام، يعني الخبزه تجي شابه. تقدروا تنقصوا مي ما تزيدوش. دوك هكذا نوزن باش نعرف شحال يخرجوا لي من الخبزات. نوزن 70 غرام وندير دي بوتيت بول، ودوك تشوفوا الفاسوناج كيفاش نواسوه. هنا نجو نديرو هكذا. هنا هذه اون دي ميثود، c'est-à-dire on va juste بولي هكذا، نديرو دي بتيت نافيت، نجوزوه في هذاك لو ميلانج تاع لا ميلاس مع الماء. هاد لا ميلاس تمدلو واحد لو غو لا كولور ما عندي ما نقول لكم. سينون نحلو كامل لاباط، وهذه هي اللي تجي لا مي تري ديفلوبي. هذه هي كيفاش ديروا خبيزات تاعكم. هلا نجيبو شويه فارينه، ما ديروش بزاف لا فارين بلا بات تاعكم، سينون فو allez changer la texture. اي هوب ديروا كاع الخبيزات ديالنا. ردوا بالكم لا جونكسيون هذيك العطفه واسوها توجور للتحت باش ما يتخسروا لكمش في الفاسون في لابوس. دوك نخليو تخمر العجينه تاعنا. راكم تشوفوا كملناهم كامل الخبيزات. جاوب لي دو بلاطو، شوفوا الله يبارك خمروا. ولا فيديو درت لهم لي زونتاي دونك ما صبتهاش طارت. هنا واسيتهم à 180، درتهم افيك اون كاسرول تاع الماء باش يطلقوا لي شويه لا فابور لمده 30 دقيقه. 180. شوفوا ما قدرتش نلبسهم باسكو بزاف سخونين، مي كي نقول لكم سي ان بان كي اكستريمون بون اكستريمون بون. هذا ويغلي راكم تشوفوا كيفاش يخرج الفوار. دونك ما نقدروش نشوفوا ديجا كيفاش الداخل. ما عندي ما نقول لكم جربوا وما تندموش. انا قبل ما يخلص رمضان ندير لهم هكذا شويه تاع واسمو دوك قعدوا يامات تفنين. جيسبر عجبتكم لا روسيت، جيسبر تعاودوها، ونتلاقاو ان شاء الله غدوه بور اون نوفيل روسيت. وتوجور نكمل توجور. الله يكبر شانكم ويعلي مقامكم، وغدوه ويلا حيانا ربي.